دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ كي دايرين مع هذا الجو الزوين؟ الحمد لله، اللهم لك الحمد، وكلشي كيدوز على خير وبخير. الله ينصر سيدنا، الله يخلي لينا ورجال الامن كلهم، الله يحفظهم لينا ويخليهم لينا. اليوم انا غادي نحط واحد الفيديو، راه كنت ملهيه في الكنازه ديال خويا، ما تعطلت على الفيديوهات، ولا حول ولا قوة الا بالله. الموت كتجي على غفلة ولا اله الا الله. انا ما صورت لكم داكشي ديال خويا اللي مات وداكشي، وهذا نصورو ونقولو لكم. المهم دابا انا بحال ندير واحد شوية ديال سميتو ديال الحوت، وغندير البطاطا مشرمله هي والبسباس. ودابا نتوما كتشوفوا السردين غادي ندير ليه الاقامة ديالو باش يتقلب بوحديتو، والسرد هذا سميتو البسباس ودرناه مع البطاطا. تيعجبني انا البسباس مع البطاطا، كيجي مشرمل، كيجي زوين، بلا لحم بلا دجاج بلا والو. المهم الخوت الحباب ولا خطيكم علينا، كنديروا هذاك الشيء اللي كيدير، راكم نتوما مولا الخير وكلشي كتعرفوا ديروا. كنديروا فيه الاقامة ديال الحوت، هانتوما الاقامة ديال الحوت. كندير التحميره هي كتشوفوها، كندير شوية كمون، كنديروا شوية ديال الابزار، كندير شوية ديال السكينجبير، كنديروا معلقه ديال الخرقوم والثومه، نتوما كتعرفوا نتوما مولا الخير الخوت الحباب، وشوية ديال الحامض عصرناه هكايا، وندير كويس ديال الزيت. المهم ولا تندابزو مع الوقت وصافي الخوت، نتوما الخيركم يطعكم الله يخطيكم. انا بغينا نقول لكم على البسباس، حيت ما كاينش اللي كيدير البسباس، مع قليل اللي كيدير البسباس مع البطاطا. بغيت نبينو لكم الحباب، والله يخطيكم علينا وراكم عزيزين وغاليين، الله يخلي لكم صحيحتكم ويخلي لكم وليداتكم واللي مات الله يرحمه. بقاو معنا. المهم حنا نديرو دابا la sauce، هانتوما غتشوفوا درنا شوية ديال الربيع. هذا الربيع غادي هاد القامة هادي غنديروها للحوت، وغنديروها حتى هاد المريقه اللي غادي نديرو دابا ديال البسباس وديال البطاطا. هانتوما غتشوفوا، هانتوما التحميره غزاله تبارك الله، والله العظيم جديدة فينا عجباتني. ملي مشيت للرحبه شريتها لقيتهم يلا كيحطوها عند عطار، قلت لهم والو عطوني منها. هانتوما كتشوفوا عرفتي كنطحن انا على يديا. هاي دابا بنتي هي اللي كتصايب، دابا شافتني انا داري مريض وباقا عيانه شوية، دابا راه بنتي هي اللي كدير الاقامة، انا كنقول لها وهي كتصايب. ديري كمون، هاد الكمون راه بلدي، ديري غير نص معلقه، ديري شوية ما ديرش بزاف راه حار. ديري شوية ديال الزيت حتى هو راه حار حتى هو. صافي بركة الدراري، على حسب كل واحد اش كيبغي، كاين اللي كيدير الاقامة بزاف، كاين اللي كيدير هذه تصايبها حتى الاخر في وسط البطاطا، كتجي زوينة والله العظيم. هاد الاقامة هادي والله العظيم لما طحناها على يديا. دابا نوريكم واحد الفيديو راني درتو، هاي درتو دابا. يلا حنان بيننا بيننا بين المشاهدين، نعطيك شوية الماء. لا غناخذ العبار اللي غنبغي ديال الزيت، يلا صافي هذا الزيت ويلي ويلي داكشي واعر. درتي السودانية، داير شوية الهريسه، كاينه الهريسه، جبتي الهريسه؟ جبت الهريسه. انا نعطيك شوية ديال حطي يدك صبعات، ديري الهريسه، طلقي، ديري غير شوية ديال الهريسه. عرفتي الدراري كاينين صغار. ايوا دابا الخوت غندير واحد شوية ديال الهريسه كيما عرفتي راه جاتهم هادي حارة اليوم قلت لك. نوريك الحار اللي درتي، شوف تبارك، شوف على شرموله والله العظيم اللي ما كتشهي. انا لا كنطحنها، كندير شرموله وتنطحنها غزاله غزاله، ولكن ما طحنتيهاش بزاف، خليتها شوية، ولكن هكا خصها تبقى طبيعية. لا لا طحنتها بزاف كتولي مية، فهمتي؟ مع الربيع دابا خدا زوين تبارك الله ما شاء الله، كتشهي يا اختي. ديال الملحة، انا غندير واحد شوية ديال الملحة، هي شوية، عرفتي فيها ال tension، هي شوية كطيب الحاجة. كاينين بحال نتي يدك، كاين بحال نتي يدك ونشوفو. دابا عطيني. نتوما كتقولوا الطبسيل. الطبسيل ديالاش؟ عطيني الطبسيل باش ندير لكم وتشوفوا. لا. نتوما كما كتشوفوا دابا غادي نديروا البطاطا نفرشوها الكل. وغنديرو البسباس حتى هو غادي نفرشو. وغنديرو دابا مطيشه. الله كيما كان كدير لنا عمرك كي داير. شوفوا وغادي ندير واحد شوية د la sauce في هنايا. لسه غادي يجي داكشي حار. عرفتي انا قالوا لي ولادي حار اليوم نوري لك. عرفتي البنات والله العظيم الا ما كتجي بنينه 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 كتجي واعرة. عطيني خلقه ولديتي باش نديروها. الخرقوم حيت الخرقوم خاصو البطاطا، الحوت خاصو الاقامة ديالو. ما درتش الخرقوم في الحوت باش يعرفوا حتى المشاهدين ما كانت واحد الغلط ولا. ولا المشاهدين والخوت والحباب ولا اللي خطاهم علينا الله يحفظهم لينا. ما تنساوناش الخوت باللايكات، الله يسهل عليكم، عاونونا الله يخليكم صحيحتكم. هانتوما المشاهدين كيما كتشوفوا كيما صيبناها. نشوف الملحة. هانتوما كيما صيبنا دابا غندير واحد شوية د المليحه من فوق منها. حتى كتجي بنينه بنينه بلا تقليه بلا حتى شي حاجة. كندير انا كلشي فيها صافي كبر ما ناكلش صافي ما ناكلش انايا صافي. ما تخافيش من الملحة حيت كلشي ناقص. لا انا الملحة راه بصح. عادية شوية ديال الماء. اي هكا نشعل البوطه. ايوا دابا غادي نزيدو واحد الكويس ديال الزيت رومية ومخلط شوية بالبلديه كما تشوفوا هانتوما. اليوم نهار كاع حنان. هانتوما المشاهدين ديالنا وما تنساوناش اخوتي ب les likes. انا اختي تشهيت هادشي من دابا. هانتوما درت ليها المرقه ديالها اللي غادي يطيب فيها كلشي وغنحطها ننزلها وغتشوفوا كلشي بعينكم ان شاء الله. من بيدمان نصايب الحوت ان شاء الله الحوت قدامكم وبقاو معايا. هانتوما المشاهدين كما تشوفوا عندنا حنايا دابا هذه ديال الدجاجة الكراطه. هذه الدجاجة الكراطه ودايره فيها الاقامة وغادي نقص منها شوية على حسب الحوت اللي غندير كما تشوفوا معايا. واللي بقى نديرو به من غادي يبقى ليا شي حاجة غنديرها في الطويصه ونخبيها، راه تصلح راه زوينة. ما كتخسر ما والو، ما كتخسر ما حتى حاجة. الحاجة اللي تكون فيها الحامض فيها الخل فيها الاقامة تكون زوينة تكون مزيانه ما تخسر ما والو. ديروا كمية كبيرة ديال الربيع وديروا الاقامة ديالها ما تتخسر ما حتى حاجة. دابا حنا غادي نحيدو هادي وغادي نجربو هادي وغادي نديرو الحوت كما تشوفوا. العمر غادي الحوت. ايوا يا اختي ويا اختي ويا اختي داكشي ناضي. مسحي بقيت مسحي يدك فيه. هانتوما كيفاش تشوفوا يا المشاهدين. وشحال هادي اختي ما حطاني شي فيديو مع غنحطو غيدخلوا عندك يا اختي. ما كان شحال من حاجة ما كناش نحطو الفيديوهات بصح. ايوا الله يرحمه ان شاء الله ويجعل مثواه الجنة. امين. ايوا صغيرة. هانتوما المشاهدين والحوت تا هو شوية رخيص ماشي غالي الحوت. لقينا رخيص الحمد لله الحوت. الحمد لله. هبطوا الاسعار. الحمد لله الحمد لله. اللهم لك الحمد. خذها شوية بس رخيصة الحمد لله. اللهم لك الحمد. باقي ما ساليتي اصحابي ساليتي؟ لا انا باقي لا تنشوف الحوت اللي حيت كبير كاين كبير كاين صغير خصني نقاد. ودابا هاد الاقامة اللي شاطت فيها ديريها؟ نديرها في طاسه ونخبيها ان شاء الله غدا المشاهدين وغادي تشوفوا معايا هذه وكما غنطيب شي حاجة غنوريها لكم. طيبت روز طيبت عدس طيبت اي حاجة غنوريها لكم. ولا لا اي حاجة ماشي مشكل. ياك تطيبي تطيبي احسن طيبي كلشي وريه لهم. غدا ان شاء الله غنوريكم حاجة اخرى ان شاء الله باذن الله. ان شاء الله وكلشي عارفها ان شاء الله. واش قولي لنا حنا شناهي؟ يلا خوتي. نقول لكم شنو طيبه. يلا خوتي، بقاو معنا. انت المشاهد، على اي حاجة تنصايبها تنبقى نمسح باش ما نخليش الويل. فعلا لا مساحه. كاين كيما صايبت معكم. حنا دابا هذا نقليوه. تما كيما صايبت معكم دابا الحوت وشرملتو، هانتوما تشوفوا كلشي بعينكم، وغنحطوه في قنيتي هنايا. نقليوه. ودابا شاط لينا هاد الشرموله ديال كلشي هاد الفيديو كله على وديت هاد الشرموله الخوت، ها كتش. هانتوما يا الطاسه. شوفوا كيفاش داير كيخاطر. هانتوما. قشعو حتى اللون. هانتوما. صافي، اري لي هذاك الدجاجه، نمشي ندير فيها واحد البلاين. هانتوما المشاهدين كيفاش وعطات، تبارك الله. على هاد الشرموله اللي درت. ها يلا، شكرا لكم المشاهدين، ما تنساوناش اخوتي ب les likes. بقاو معنا عند ما نحطوا التقديم ديال المريقه اللي اللي دابا هي غنمسحها كيف بحال هكا وغنديرها في الثلاجة باش ما تخسر ما حتى حاجه. يلا، شكرا لكم المشاهدين، بقاو معنا. كما دابا كما سالينا الشرموله ديالنا ديال الحوت، دابا تنغسلو المينات باش ما نخليوهمش. تبارك الله عليكم وشكرا لكم بزاف بزاف، وتنشكركم. ايوا الله يسهل عليكم على المشاهدين ديالنا، وما تنساوناش اخوتي ب les likes. وانتم كما تشوفوا، كما ساليت تنجمع الروينه ديالي ونوريكم. انتم كما تشوفوا دابا، انا ما تنديرش طحين force وما تنديرش السميده، تندير الزرع وتنصيف الحوت. كما تشوفوا، انا راه عندي المقله باش نقلي فيها، ولكن انا ما بغيتش ندير في المقله هذا كي ديال الحشوات ديال الدان ديال سميتو. انا عندي مقلة ديال بالخاص ديال الحوت هي اللي عندي، انا غنوريها لكم. هاهي المقله كما وريتها لكم، هاهي كما تشوفوا دابا. هذيك ديال الحشوه ديال الشعرية ديال الصينية ديال الدانت ديال الفليفلات ديال سميتو، هي باش نصايب، وهذيك مخليها للحوت. ايوا دابا حنا تنقليو الحوت، تتعمروها بالحوت، تتعمروه بالطحين ديال الزرع كما تشوفوا دابا. تنعمرها مزيان وتيجي مقرمل. تيجي غزال. هو الزيت خاصو يكون. هانتوما دابا كما تشوفوا الغديوه كما طابت، حنا تنقيسو بيدينا ونشوفوا واش طابت ولا ما طابتش. ها طابت الزبدة البسباس، تيجي زوين مع البطاطا كما تشوفوا دابا. تنحط في الطبيصيل باش ان شاء الله نوريكم يا المشاهدين ديالنا. انا شديت المطيشه، زدت المطيشه الصغيرة صغيت ولوحتها من الفوق منها، درت زليفه منها وكبيتها هكا كما تتشوفوا، تتجي غزاله في الماكله، تجي فنه، تجي بنينه في الماكله. وتبارك الله عليكم الخوت، الله يجازيكم بخير المشاهدين ديالنا، الله يجازيكم بخير. ما تنساوناش ب les likes les abonnés، وجنقول المشاهدين، ما تنساوناش، الله يجازيكم بخير. اللي شاف الفيديو يبارطاجيه مع الاخوان ومع الخوت، وشكرا لكم بزاف والله يسهل عليكم. ها انتم كما تشوفوا دابا، ها انتم دابا شركة المطيشه الصغيرة كتجي. الى اللقاء وبسلامه لكم.